ما يمكنش هاد السنيكرز fait maison شحال كان بنين في هذا ال restaurant اللي كاين في مدينة اكادير، واللي عندهم كذلك اطباق خطيرة باثمنه جد مناسبه، بحال هاد البرجر العملاق بال fromage cheddar و la soupe fruits de mer الخاثره والبنينه. هذا ال resto هادي عام ونص ما جيت ليه، واللي هو صابور ارتي، كاين في حي السلام ومقابلين مع كونتينونتال. اول ملاحظة هو التحسن ديال ال service مقارنة مع اخر مرة جيت. وللمعلومه، راه كيديروا الفطورات في الصباح وكيبقاو حالين حتى ل1 ديال الصباح، وحيت البلاصة عائلية راه ممنوع التدخين عندهم واخا في التراس. هذه soupe poisson ب 40 درهم، شوربة السمك تتجي بحجم كبير، كيحطوا مع بعض قطع الخبز وال fromage، soupe مقومه مزيان وبنينه. ال restaurant عنده كذلك salad bar، نتوما اللي كتختاروا المكونات اللي بغيتو. خدينا salade كبيرة ب 60 و salade moyenne ب 40 درهم. المكونات طازجه، les sauces عندهم fait maison، غير هو خصكم تعرفوا تختاروا المكونات اللي كتجي مع بعضياتها. عندهم حتى مشروبات في المستوى، بحال هاد ال mojito bleu، ال cocktail mangue pina colada، smoothie tropical، l'énergie. وحيت الطبلة كانت ديال العائلة خدينا من كل.